هاي يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو عبارة عن بدنا نلعب هاي اللعبة. فقبل ما نبدأ بالفيديو لا تنسوا تحطوا like، share، اشتراك. يلا خلينا نبدأ. طبعا صراحة انا يعني بدي دعم كثير، شكرا لكم من وصلتوني 87، قربنا كثير على 100، واذا وصلت لل100 في مفاجأة يعني عن جد بتجنن. ف يلا okay، مراحلها يعني راح تكون سهلة جدا. okay اطلبوا مني مابات اسوي لكم، يعني العبها معكم، واشتركوا بقناتي. في ناس يعني عن جد كمية، في ناس بيحضروا الفيديو بدون ما يحطوا like، وفي ناس يعني ما بيشتركوا بقناتي، ف please اشتركوا بقناتي. انا عن جد صراحة بدي دعم. الازرق تمام، عندنا سنتين يعني بنعملوا هيك، بس راح نحطه بنفسجي. okay، اول شي هذا، بعدين ازرق، بعدين الزهري. okay، طبعا في فيديو نزلته انا وصاحبتي عن map البيوت على ما اعتقد، map البيوت، فروحوا شوفوا. طبعا المدة كثير طويلة، يعني 10 وإشي يمكن، فالمدة كثير طويلة. فأصلا هي على وقت يعني اجت تطلع، فوقت ما اجت بدي اطفيه، كنا نطفيه، اجت هي تطلع. ف حلو يعني، حلو كثير الفيديو، فروحوا شوفوه. طبعا علقت صاحبتي، علقت هي لعبت معي، فعلقت. ماتت. okay تمام. قبل شوي كنا مرحلة 1، بعدين صرنا 13 أسرع وقت، لأنه مراحلها كثير قصيرة وسهلة بنفس الوقت. بس إنه صراحة يعني ما في إشي إني أصوره، وقلت كنت بدي أجي أصور MM2، بس قلت إنه خلص صورت فيديوهات كثير، فإنه خلينا نغير المحتوى عشان ما يملوا. فأنا صراحة حبيت أصورها عشان نغير المحتوى. وأنا صراحة فعليا ما في إشي أقدر، يعني ما في إشي أصور إلا MM2 map البيوت مع صاحبتي. ف اطلبوا مني مابات، هاي المرة مليون راح أظل أحكي اطلبوا مني مابات عشان أقدر أسوي إياها، لأنه أنا أفكار ب Roblox وكل الألعاب مشطبة، يعني ما بعرف إيش أصور صراحة. وأنا يمكن يظل محتواي على Roblox ما يتغير عن الألعاب شوي يعني، فمحتواي راح يظل يمكن Roblox، بس Roblox إيش MM2 map البيوت، يعني اطلبوا مني. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل يعني. okay نعلي صوت اذا ما في اغاني. تمام. خلينا نعلي الصوت، إذا كان ما في أغاني نعلي الصوت عشان ما يصيرش إزعاج، لأنه أنا بكره إذا كان في أغاني، وكان إنه يعني في أغاني وأعليها على الأخير ما ببطل أعرف أركز. بس هون مش أغاني، هيك صوت يعني الرجلين والنطة. قربنا، اوف قربنا والله، لسه بعاد، لسه اول ال map احنا 29. طبعا هون okay اذا كذا بحيزان. طبعا من هون ببين المراحل كم، هاي النقطة هون ببين احنا هسه مرحلة كم، احنا هسه وصلنا ل30 مرحلة، يعني هسه 30. okay خلاص حطه هناك. okay. لا لا حطوه هون. okay المهم okay هون ممنوع نمسك الليزر. okay وصلنا، واصلين مرحلة 34. حلو. بحس شفتوا يعني بتخوف ما بتخوف. okay لانه في عضو من راسي او ايدي يمكن او رجلي مسكت اللي هون، فبده يطلع هيك. بسم الله. لا طب اكيد بنقدر نسوي هيك يعني مرحلة. okay يعني هاي العادة اللي بنموت منها. okay اللي بنموت منها وقت ما نيجي بدنا نلف طريقة يعني هي هذول الفاي. okay معي. okay هاي العادة، هاي طريقة انا هيك دائما بستخدمها. طيب okay بعدين هاي، بعدين هاي. تمام هاي ما نقدر، ما حدد لسنا. هاي الطريقة استخدموها ترى كثير بتفيدكم. انا هيك بضل اعمل بس يعني هيك هيك بضل اعمل. تمام. في مرة بموت وما بحدد بين الهاي عادي. كيف بترجعنا لورا. تمام. لا تمام. طبعا صرنا واصلين لمرحلة 68. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ماما. بسم الله. okay صرنا واصلين مرحلة 41. تمام حلو. لسه ما قربناش نختم ال map يعني تخيلوا. لا والله قربنا. okay guys كثير قربنا على انه نختم ال map. يعني اذا فزنا حددنا ال map كم مرحلة. يعني لحد الان المرحلة اللي انا واصل مرحلة 43 لحد الان. okay تمام. okay طبعا المدة هون زي ما انتم شايفين صارت 8. okay okay فزنا ولا لا ولا ايش يعني عشان اعرف لو سمحت. okay شكلنا فزنا. شو هذا يعني الفيلم يحكي لي what. انا ما فهمت. please اللي فهمه يحكي لي افضل، لانه فعليا انا ما فهمتش شو اللي صار. okay مدة تمام. okay okay تمام. احنا قبل شوي كنا 45 صرنا 46. تمام على مراحل. يا انا مستغربة ايش اللي صار قبل شوي، فجأة هيك صرت هون ما بعرف. لا حرام اني اموت. تمام صرنا نضل نطلع درج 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 درج، بعدين نروح على مرحلة، بعدين نروح على درج. okay لا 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 لا. لسه مطولين مطولين كثير، فما بعرف اذا الفيديو راح اكمله يعني المراحل اللي حكمله، فانا بحدد مكان اوقف فيه. يعني لحد الان لسه مو هسه. فعليا احنا مو مطولين. دقيقة استنى اشوف. okay احنا هون يمكن هون الفوق بعدنا نشوف. okay ال parkour يعني حلو خوفش، بس في هيك مراحل يعني مش صعبة، يعني ما أقدر أقول لكم، يعني صعبة وسهلة شوية، يعني صعبة شوية وسهلة شوي، يعني لا قصدي صعبة شوي وسهلة كثير، هيك في مراحل عندهم. okay okay يمكن راح انهي الفيديو، راح انهيه هون لانه مدة الفيديو صارت 10. يعني عن جد مراحل كثير بتجنن وحلوة، وقربنا نفوز. بتروح؟ لا ما بتروح، تمام. وبس ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا تحطوا like share واشتراك. وبس okay وبس bye بس bye، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واشتركوا بالقناة وادعموا قناة، ادعموا قناة ايش اسمها دريم؟ okay صح سما ابو زايد، هي قناة اختي. عن جد صراحة بشكرها كثير انها خلت يعني في ناس اشتركوا بقناتي من فضلها، فانتوا كمان روحوا اشتركوا بقناتها. وبس bye. طبعا هون يمكن لسه ما ختمناش، بس طلع نقدر نعديها بكل سهولة وتمام. بس bye.